هاوليك الحبس تاع هولندا اللي يردوه musée، ها ويحكيو فيه يعني العجب كيفاش زمان بكري كانوا يعذبوا الناس. شوف هنا ال barreaudage كيفاش، شفت ال barreaudage شحال عريض، شوفوا مليح، شفتوه؟ هاوليك هذا هو الحبس. les chambres الفوقانيين بكري كان شغل اوتيل، هذوك اللي عندهم دراهم يسكنوا الفوق، عندهم صالون، عندهم وين ياكلوا من هنايا وين يشوفوا. ولا هذوك مساكن اللي محقورين، هذوك تاع الشعب ومنا تحت الارض، هذوك هذه تحت الارض. هنا كاين حبس قد العجب. هنا صحاب الفوق حتى في هذاك الوقت كان عندهم بيستون، هنا صحاب الفوق هاي يسكنوا الفوق، واللي داروه راه عندهم تواقد، كون نوريهم لكم راه لتحت، صحاب لتحت. هاي دخل هذاك الباب تاعك باش تدخل لل musée، شوف كيفاش. وهنايا هاد ال tunnel، داروا tunnel يجوزوا منه الناس. هاوليك هنايا مكتوب عند ال numéro 3 musée، museum Gevangenpoort كيفاش. وهنايا يحكيو على هاد الحبس هذا كيفاش، كنا نصورها باش ومن بعد نشوفوا واش الحكاية. ال barreaudage شوف شحال صحيح forgé والو لتماك. هاوليك دوكا صحاب لتحت، هم لتحت تحت الارض، شفتو؟ ها المحابسيه في الظلام، هذوك اللي ما عندهمش دراهم، اللي عندهم دراهم هام ليك شغل l'hôtel، هم تواقي الفوق، ها فين يرقدوا، ها شتي التواقي تاعهم، عندهم الصالون، عندهم. انا دخلت déjà لداخل، شفتو كش نهار ندخل نصوره لكم مليح. La police، l'ambulance تعيط ان شاء الله رايحة. هذا قصر الحكومة، ها شفتو؟ نرجعوا للحبس كما قلت لكم، اللي عندهم دراهم الفوق حتى في العقوبة بالمعارف بكريه. دوكا ما كانش هذا الشيء، هذا musée زمان كيفاش كانوا يديروا. ها والمساكن تحت الارض، واش من المعيشة واش من الحالة، الله لا يشوفكم. انا دخلته déjà بصح حتى الحبس هذا راه ما يحشموش، يعني ما يحشموش بالتاريخ تاعهم، سماوه على السلطان تاعهم واسمو Prince Willem sept هذا ياك، ولا cinq ولا مش عارف هذا الهم هذا، ايوا cinq. وهاوليك المساكن هذوك اللي تحت كيفاش الحباس الناس والحالة. شوف الباب قداش الحطب، شفتو؟ ها الباب دخله، ها مكتوب هنايا voilà Willem five 5 galerij museum de Prins Willem five Gevangenpoort، معناتها الحبس. هاوليك هنا وهنا يحطوا السومه ولا فهمتني زوك بورت ولا يحطوا السومه. هاوليك شوف هنا volwassenen adults 5 اورو، الاولاد صغار حتى ل 12 سنة وتحت 13 سنة يدخلوا gratuit، او حتى ولاد صغار يدخلوهم الحبس يشوفوا كيفاش. يا حبيبي jongeren les jeunes jusqu'à 18 ans وتحت 19 سنة يدخلوا gratuit ياك، والاخرين يخلصوا شوية. هاليك cultuurkaart 2 اورو 50، هنا 5 اورو، هنا groep volwassenen كي يجوا groupe تاع الناس يخلصوا 4 اورو، ينقصوا لهم اورو واحد، وهذه كاع السومات راكم تشوفوا. هذا هو الحبس الحبيب، الحبس يقابل قصر الحكومة، ما عندهم ما يخبوا، ما عندهم ما يحشموا بالتاريخ تاعهم، داروه musée. وقتاش حنا نديرو musée ويكون عندهم الجرأة، ها يتكلموا على الماضي الاسود، ها وعلى العشريه السوداء والعشريه الحمراء والعشريه الصفراء والعشريه الزرقاء، ما حبوش كاع يخلصوا كاع العشريات. هاي السلام عليكم ورحمة الله.